تحت شعار الأمن السيبراني، تحديات حماية البيانات الضخمة في ظل الحرب السيبرانية الدولية، نظمت مديرية التكوين والتعليم المهنيين سكيكدا يوما دراسيا تمحور حول أهمية حماية البيانات الشخصية في ظل التطورات التكنولوجية والحرب السيبرانية الدولية التي تشهدها المواقع الإلكترونية المختلفة. أين أشاد المدير الولائي للقطاع بأهمية الموضوع المطروح، خاصة وأن قطاع التكوين والتعليم المهنيين خطى خطوة كبيرة في مجال الرقمنة بفضل مجهودات وزارة القطاع التي وضعت منصتين رقميتين، مهنتي وتسيير، أين أعطت دفعا كبيرا للتسيير الإداري. قامت مديرية التكوين والتعليم مهنيا بتنظيم هذا اليوم الدراسي حول الأمن السيبراني تحت إشراف كذلك مجموعة من الدكاترة نشكرهم جزيل الشكر، سواء من جامعة قسنطينة ومن جامعة باتنا وحتى من جامعة بشار. هذا اليوم الدراسي كذلك منقول عبر التحاضر المرئي لجميع مؤسسات قطاع التكوين والتعليم مهنيين. كان لازم من شيء أو لا عن الهجومات والاختراقات الرقمية التي تشهدها هذه القواعد وهذه البيانات. كان لزاما علينا بأن نسعى من أجل تحقيق الأمن الرقمي، ويعتبر جزء من الأمن القومي كما نراه. سارة زرقوط من قسم العلوم التجارية، كلية العلوم الاقتصادية والتجارية، علوم التسيير، جامعة العجين، آب 55 900 وألف سكيكدا. مداخلتنا اليوم بعنوان الاستخدام العادل للبيانات، أخلاقية الاستخدام العادل للبيانات ودورها في تعزيز تنافسية المؤسسة. من بين أبعاد أخلاقية الاستخدام العادل هي ما يتعلق بحماية خصوصية المستخدم، الشفافية والأمان، المسؤولية الاجتماعية المتعلقة بحماية العلاقات الاجتماعية في المجتمعات الرقمية. الذكاء الاصطناعي هي عبارة عن استخدام الاهتزازات الذكية، استخدام الاهتزازات الذكية في حماية البيانات، الأمن السيبراني. الهدف تاعنا اليوم من هذا اليوم الدراسي كان يهدف إلى توعية المواطنين، توعية الإطارات في المؤسسات العمومية، توعية الطلاب لما من أهمية لهذا الاختصاص، خاصة في ظل الرقمنة السليمة. حاليا كنقولوا لهم احنا مثال الرقمنة السليمة، علاش انتم تقولوا لنا تهضروا لنا على الرقمنة وتهضروا لنا على الأمن السيبراني؟ حنا ماذا بينا الإطارات داخل المؤسسات يعيوا مدى المسؤولية تاعهم اتجاه البيانات داخل تلك المؤسسات، خاصة في ظل الحروب السيبرانية الحالية الخافية. الإطارات اللي كاينين ما يعرفوش ما معنى حرب سيبرانية، ما يعرفوش ما معنى اختراق، نمط الاختراق، اساليب الاختراق، نماذج الاختراق. احنا نحاولوا باش نمدوا لهم الصوره العامه، كيف ما الاجراءات الاوليه وكيف ما يتخذوا الحيطه والحذر اثناء انجاز المهام في الرقمنه السليمه.